هذا ال voice اذا ينسمع انا عشيرتي تقتلني. ال voice مال عصومي انا جايتك، انا هذا دزيت الهياه بس ما نفذته، ما رحت. رجعت ورا شوية عندي message يثبت انه انا ما رحت، قلت له ما راح اجي، كلش تعبانه، انا طبيت للبيت. يعني هذا اني اهلي اذا سمعوا شيء يقولوا لي. جا انت زين، واهلهم هم؟ حبيبي ده يبتزني ب 800 مليون، هو والمنتج 800 مليون، يقول لي عقد عقد بشرط جزائي 800 مليون. ما حكيتي هذا الموضوع بالتفصيل شلك. ورايا شماته، ورايا شماته، ما اقدر انسحب من العمل. وبالتالي يا ست هم ما اقدر، لا استاذ حيدر، ما اقدر. انت قسيت عليهم، حكيت عليهم بقساوه، لذلك اجوا دا يردون بهالطريقه، يستغلون هذا ال voice علي. انا اللي قسيت عليهم؟ انا ما قسيت عليهم. انت هسه تتحمل مسؤولية مقتلي، تدري ليش؟ لان انت تتاجج الراي العام علي. لا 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 لا، مجرد البرومو، مجرد البرومو هو ضدي، ضدي هذا. انا لا ضدك ولا ضدهم. كان انت خلينا حبيبي. نسيت، خلينا نقول الشغله، اذا انت هسه انت ظاهر، انا تفاجئت حقيقة بالحلقه، تفاجئت، انت ظاهر ما مدركه للموضوع اللي طلعتي وسولفتي بيه، عبالك الموضوع هين. لا لا، مو هين، مو هين، انا مبتزه صحيح، مساومني هو. خلينا نكون صريح وياك، انت شفتي عندك 4 ملايين متابع، عبالك دول راح يوقفون، ما يوقفون بعد يوم. لا لا، مو انا، والله العظيم انا مو لاجل المتابع، انا حكيت حتى هو يكف مني ياخذ. شوفوني ست، من شوفوني الفيديوهات، اكو فيديوهات، من شوفوني الفيديوهات وسمعوني البصمات بالكامل يا ست، غلط اللي سويتي، فهم يدافعون، جاي يقول لك احنا ندافع عن انا دا احكي عن مبدا 800 مليون، الشركة دا تساومني من خلال من لا لا لا، من خلال المخرج مالتهم. ست ست. اذا تحكين، اذا تنسحبين، على فكرة انا ما رحت للبيت، انا دازه البصمة حتى اسايسه بس ما رحت. ايه، الفيديوهات موجوده، شنو هاي غير بالغصب تحت تهديد العقد ال 800 مليون؟ شنو ست تحت؟ تحت تهديد ال 800 مليون، هاي اني اجي ولازم انام وياش لانه اني عندي عقد وياش 800 مليون. عندك دليل بذني؟ كل شيء عندي دليل، واني ماشية قضائيا، واليوم انا مدونه اقوالي. من طلعتي سولفتي. ما يصير تنشر هاي الحلقة استاذ حيدر، هاي وراها قتل. بس اسمعيني. وراها قتل هاي الحلقه. بس اسمعيني. وراها قتل، لا لا، جدا وراها قتل، حتى البرومو المفروض تمسحها استاذ حيدر. انت من نشرت انت، لا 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 استاذ حيدر، لا ما لا لا، ما اقدر، لا لا استاذ حيدر، لا، تمسحها، تمسحها، انت تتشهر ببنيه محترمه، ما يصير. اسمعيني ست، اولا ما يصير. اني موضوعك ما جبت بوكته من الجنطه وطلعت سولفت فيه. لا، ما يصير، ما يصير، ما يصير، انت استضافتهم حتى تفتح لهم الباب يسولفون بهالطريقه. سولفته بقعده وانا بوقت الكلام وطلعت سولفت. لا، ما يصير، بس ما تهجج علي العالم انه انا مذنبه، هذا تشهير. ظهرت. هذا تشهير. ظهرت بتفاصيل مغايرة عن اللي تحدثتي به انت. لا، ما يصير، ما يصير تقلب الراي العام ضدي وانا بنيه، انا بنيه معرضه للمساومه، انا معرضه للمساومه من اول يوم، لان انا تعرضت لشيء هم يريد يعرضهم. الحين تشتكين يتكسر راسه وراس الخلفة اذا انت صاحبه. اشتكي، اشتكي، والله اشتكي، انا مغتصبه واكو الف بنيه يريد يحاول يسوي وياها نفس اللي سواه وياي. انا خليني اقول لك شغله واحده، انا ترى ما نزه واحد، يعني انا مو هم مو انبياء بنظري. لا، انا بس انا مجبوره، انا مجبوره سويت. بنظري ولا كذلك انت بنظري، ممكن كل من يخطئ، الكل معرض للخطا، لكن لا، بس انا مجبوره، بس انت ما تجي تفضحني الي وهو يطلع المنزه، يطلع منزه اللي هو مبتز كل البنات. هم ردوا على قضية انت ثرتيها بس، لا اكثر ولا اقل. لا، بس الرد هذا كلش قاسي، انه الطلعة كلش قاسي. هذا انا ال voice دازته، بس ما يصير، ما يصير. هسه انت راح تبري المبتز اللي مبتز 1000 وحده مثلي. انت عندك ادلة عليه، انطيني اياه افضحهم، اقول يابا هاي انتم مالاتكم، ذني مالاتكم، حطوهن بديكم. الحلقة ما تنزل. هاي الحلقة ما تنزل، ما تنزل هاي الحلقة استاذ حيدر، اترجاك. زيت، هاي الحلقة اترجاك. هاي الحلقة ما تنزل. انا مو طرف بالموضوع، انت عندك شيء وياهم؟ لا، غلط، انت تثير شيء بشيء عشاير. ست، ماكو شيء عشاير. وبمستقبل عائلة كاملة تتدمر. ست. مبتز، لانه مبتز حقيقي. ست، انا كفلت حق الرد وهم ردوا، شي يردون هم اللي يتحملون المسؤولية القانونية، مو اني. وانت من البداية انا ما كلفتك تحكي بيه. وانا ما حاكي بيه. انا لا استاذ، لا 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 لا، انا صرحت يمي بحسابي، بس ما من حقك تنشر شغله، لا. كم القنوات؟ لا، مو من حقك تسولف بيا بالبرنامج بدون علمي، بدون موافقتي. قملتي بيضة. لا استاذ، لا، انت حكيت عليهم بقساوه، لذلك هم اجوا. وقفت وياك، كان غير وقفت وياك مثل ما حكيت. لا لا، موقفك كان موقفك مو منصف. انت اجيت قسيت عليهم، قسيت عليهم، هم جو طلعوا هاي الاشياء. حكيت عليهم منصفه، من وقفت وياك كانوا وقلت شلون. انا حكيت مسجات، بس حكيت مسجات، قلت ما نايمة وياه، قلت ما واصله، قلت. طلعت مقطع فيديو وسولفتي انت حضرتك وقلت ابتزوني وميليشيات وفصائل وانا رحت للقانون. بالفعل، انت تدري بيه، بالفعل هو داز تهديد. اي، انا حكيت هذا الحكي، ما حكيت شيء غيره. لا لا استاذ، لا استاذ حيدر، الحلقة ما تنعرض، الحلقة ما تنعرض. شلون؟ شو لهم؟ ما تنعرض، تقول لهم مثلا نقعد عشاير، تقول لهم البنية طلبت عشاير، نقعد عشاير. خابريهم ست، قولي العشاير. اخابر، اقول نقعد عشاير، بس الحلقة ما تنعرض. خابري ست. ولا تستعجل وتعرضها، وحتى البرومو مسحها، اترجاك بالقوه، بالقوة اترجاك. بس اسمعي. بداعة مرتك وجهالك واولادك وخواتك. بس اسمعيني. امسح البرومو، امسحها. بس اسمعيني، اسمعيني عزيزتي، اسمعيني. تواصلوا وياهم، تردون تحلون الموضوع بدون نشر، ما عندي كل مشكله، اقسم بالله العظيم، بس هذا ردهم القانوني، انا كفلته لهم لا اكثر ولا اقل. تحلين الموضوع وياهم، والله ما انشر، ما عندي مشكله، عم اولاد. لا، ما تنشر هسه، ما تنشر، تتلاحق للموضوع هسه، ما انا تنشر. اتلاحق للموضوع لو انت تلاحق. اي، تمسح هذا وانا راح اتواصل وياهم هسه، راح اخلي شيخ عشيرتي يتواصل وياهم. خلص. امسح البرومو اترجاك. سارة. لانه اذا اخذ هذا البرومو ماكو فرق عن الحلقة بالكامل. لا لا، الحلقه. وما راح يتلاحق له. ساره. وانا قلت لك هسه راح ابلغ شيخ عشيرتي هسه. إيه، خلاص. ولو اعرف اهلي يقتلوني ثاني يوم، بس ما تنشر هيك حلقه. هسه okay، تمام، بدي تواصل وياهم وسهله. انا اقول لك انا راح انتحر هسه، هسه انا راح انتحر، بس هاي الحلقة ما تنشر. سهلة. انا هسه راح احرق نفسي بنفق. تواصلوا وياهم وسهله، ما يصير خاطرك الا طيب، تمام.